نتمنى تكونوا بخير وبألف خير. كيف ما تشوفوا في العنوان والفيديو صورة مصغرة، اليوم غنحاولوا ناخذوا واحد كاشف المعادن من تيمو. غنوريكم الطريقة كيفاش. انا اصلا داخل تيمو نيشان. كيف ما غتشوفوا الاخوان، زناد ارخص كاشف المعادن وزائد كيوصل للمغرب، حيت كاينين شي وحدين الاخوان كيكونوا يا كيتعطلوا بزاف باش يوصلوا للمغرب، يا ما كيصيفطوش للمغرب، كيكونوا بائعين بحال قلتي نصاب. هذا من خلال les commentaires داكشي انه سيد موشو. بالنسبة لكاشف المعادن اللي غنوريكم دابا هو هذا اللي الثمن ديالو صراحة مناسب جدا، ما فيش العمق بزاف ولكن ثمن زوين، 549 درهم. هنايا اش كنديروا الاخوان؟ كنديروا aller au panier بحال هكا، كيطلع لينا على هذا الشكل هذا. كنديروا هنايا commander. ملي كدير commander هنا داير انا العنوان وداكشي، غنوريكم الطريقة. ندير ajouter une nouvelle adresse. مثلا هنايا الاخوان كديروا السمية ديالكم، مثلا غنديروا هادشي. انا اصلا ندخل هادشي، غنديروا شي حاجة غنديروا عز الدين مثلا. هنايا nom de famille نديرو مثلا ناهيري. هنا l'adresse الاخوان كتبوا ديك l'adresse اللي عندكم في la carte نيت، هي كتبوها، كتبوا فهمتيني، مثلا درب حرية العالية. هنا ما تكتبوا والو الاخوان. هنا اللي كان عندك شي عنوان طويل كملوه هنا في هاد البلاصة، كملوا. هنا région، هنا الاخوان تلقاو كاع les régions، مثلا كازابلانكا 16 تبارك الله، وغيعطيوك البلايص كاملين، بوسكوره، البروج، عندنا واحد ديال 16 قيسر. المهم كاع البلايص اللي مذكورين، من يعني اي بلاصة كنتي فيها راه غتوصلك الطلبيه ديالك. مثلا ماركوت سيدي 13، هادي كاينه لنا واحد ديال بن سليمان. هنا une fois كتورك كيعطيك ال code postal ديال ديك البلاصة نيشان. هنا كتزيد النمرة ديالك، مثلا هنا هاد النمرة ماشي صحيحه. هنا كدير enregistrer، صافي. هنا كت enregistrer وهنا كتورك ملي كتبغي تخلص كتورك على الكارت. هنا كدير numéro de carte bancaire. ال numéro de carte هو داك ال numéro اللي كيكون هو هذا كيف ما كتشوفوا في الفيديو، غتكتبو كامل هنا اللي كيكون في la carte. هنا date d'expiration اللي كتكون عندك نيت في la carte كتكتبها حتى هي. وهنا ال CVV هما دوك ثلاثة الحروف كيكونوا ورا la carte. une fois كديرها كتورك commander، كدوز ال commande، كتسنى ما بين 18 يوم حتى ل 20 يوم كتوصلك ال commande ديالك. المهم الاخوان هذه كانت هي الطريقة كيفاش دوز الطلبيه ديالك باسهل طريقه من تيمو. الناس اللي ما عندهمش بالنسبة la carte bancaire خصها تكون عندك، انا كن commander ب CH International، يعني الا كانت عندك carte CH activer ال dotation ديرها internationale باش تولي ت commander بها. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش carte bancaire وكيبغيو ي commander و، غنخلي لكم النمرة ديالي هي هذه. خاصتكم اي commande ولا شي حاجة راه غندوزها لك بسميتك وغندوزها لك البلاصة فين كاين انت وغتوصلك انت. هادشي اللي كاين الاخوان، كنتمنى ما نكونش طولت عليكم الفيديو. ما تنساوش like، ولا عندكم شي سؤال خليوه في commentaire. الى اللقاء.